بصوا يا شباب، الفيديو ده انا عامله لا بتكلم فيه عن فيز ولا بتكلم فيه عن تجارب ولا بتكلم فيه عن حاجه. انا طالع انصح الشباب اخواتي سواء كانوا ولاد او بنات. اوكي، بصوا يا شباب، في الدنيا اللي احنا عايشينها دي وبالذات النهارده، يعني حتى مش الايام اللي فاتت، لا النهارده، يعني الزمن اللي احنا فيه ده النهارده مقصود بالزمن او القرن اللي احنا عايشين فيه. ما تعلقش نفسك بحاجه، دايما احرص ان يكون في بديل. ليه بتقول الكلام ده؟ هقول لك ليه. ما تربطش نفسك بشخص او بشغلانه او بحاجه معينه، لان وارد في يوم من الايام تطير منك، وارد في يوم من الايام تسيبك. اه، وانت اكبر دليل راجع حياتك كده. شوف انت كم شخص مثلا حبيته في حياتك وسابك. شوف انت كم شخص كنت بتحب تقعد معاه والنهارده مش قاعد معاك. شوف انت كم صاحب كان بيخرج معاك وي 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 الامثله الطول والنهارده مش معاك. فاهم؟ النصيحه دي هي اغلى نصيحه اديها لك من كل قلبي. ما تعلقش نفسك بحاجه، لا شخص ولا وظيفه ولا اي حاجه. دايما خلي لكل حاجه بديل، دايما خلي لكل حاجه اوبشن تاني، لان وارد في يوم من الايام يمشي. صح ولا مش صح؟ وراجع انت حياتك بنفسك، هتلاقي ان مثلا اشخاص كنت بتحبهم واشخاص كنت مش عارف ايه النهارده مش قاعدين معاك. فاهم؟ واحده انت كنت بتحبها سابتك، وانت واحد كنت بتحبيه راح سابك. فاهم؟ مثلا وظيفه مش عارف كنت بتضحي عشانها وكنت بتقري نفسك تعب عشان صحاب الشغل عشان هم اللي ياخدوا الارباح في الاخر. فاهم؟ وانا غالبا ومتاكد ان انت سبت الشغلانه وشفت شغلانه غيرها. فاهم؟ الفكره ان الناس ده طبعها ما بيثبتوش على حاجه وما لهمش ميول معينه. يعني ممكن النهارده انا بحبك يا عم، مزاجي بكره اكرهك عادي يعني. فاهم؟ انت بتحبني النهارده عادي بكره تكرهني، وليه لا؟ هي امزجه. فاهم؟ يعني انت بتبقى ايه على حسب مزاجك، تحبني فاهم تكرهني. فانا اللي انا عايز اقوله لك من الفيديو ده، انا مش طالع اهزر، مش طالع مثلا عم اقول لك عاملين حاله واتس مش عارف ايه، لا. انا طالع اقول لك ان امزجه الناس متغيره. ما تربطش وما تعلقش نفسك في اي حد مهما كان مين، عشان بس ما تجيش تقول اصل مش عارف ايه. اهلك بذات نفسهم مش دايمين لك. يعني الاهل اللي هم الاهل مش دايمين لك. فاهم؟ ابوك لو بيصرف عليك النهارده بكره مش هيصرف عليك، مش هيفضل يصرف عليك طول عمرك. فاهم؟ مهما كان مين ابوك. فاهم؟ اهلك معاك النهارده مش معاك بكره. شوف انا بجيب لك مثل في اهلك، ما بالك بقى زمايلك، ما بالك الشغل، ما بالك الناس اللي معاك في الشغل. فاهم؟ فلازم تحط الكلام ده في عين الاعتبار، ولازم تاخد بالك كويس قوي من النصائح اللي بقولها لك. فاهم؟ انا عارف ان انت يمكن انا ما قلتش تشترك في القناه ولا حط لايك في البدايه، بس الموضوع بجد مهم. انا عايزك دايما تخلي في اوبشن تاني في حياتك، بحيث لو حصل حاجه الاوبشن التاني معاك. وبس يا شباب، ده كان فيديو النهارده. يا ريت بقى لو الحلقه عجبتكم تنزلوا تشتركوا وتحطوا لايك. السلام عليكم، باي باي يا شباب.